هذا الحفل هذا فكرني في زمان، parce que نصر حسين داي تاع زمان دير في بالك باللي راهي ولات. ان شاء الله بهذا الجمهور وهذه الفرحة اللي جات اليوم ان شاء الله تشوفوا نصر حسين داي في العام المقبل ان شاء الله حاجة كبيرة. ونشكر بزاف ال président اللي خدا كيما كل اجراءات هذا العام، اللي دار كلش باش نصر حسين داي يولي فريق مع الكبار. درناها هنايا والحمد لله جازت مليحة، والحمد لله كاع بناء الحي جاو من partout، même اللي رحلوهم جاو، ça fait plaisir يا خو. وجينا نحتفلوا باليوم هذايا l'anniversaire تاعنا ان شاء الله، وان شاء الله يزاهيونا. بكري انصار نصريه يتلاقاو في ال repère خو، من بكري بلاصتنا هذه تاع les supporteurs. كان حفل كبير ومن كل البلاصات جاو، la Glacière اللي في حومات كاع جاو لهنايا، وجات تحت حفلة شابه، وان شاء الله العام الجاي نديروا حاجة. حنا عندنا les supporteurs فنانين بزاف قسما بالله مربيين وناس ملاح. الحمد لله جاز في اجواء رائعة، اجواء عائلية، ça fait plaisir. والعقوبة ان شاء الله نبريباريو ل 70 سنة ان شاء الله، ان شاء الله تكون حاجة ما خير. On espère ان شاء الله هذا العام لعبوا coupe d'Arabe، وان شاء الله فيها خير يكون titre، ان شاء الله هذه الاحتفالات ما تروحش هكاك برك.